اهلا بنات. بالنسبة للبنات اللي كيسولوا على الدجاج، اليوم البنات راه الدجاج كاين متوفر، وجايب لكم البنات نور الدين هوته حصريه. شحال نور الدين؟ 200. 12 درهم البنات. عرفتوا البنات، شوفوا شوفوا لي، شوفوا شوفوا عشاق البلدي، ها انتم شوفوا. هذه البنات راه ماشي الدجاج الابيض. قول لي شنو هو هذا؟ هادي بيروشه، كتسمى بيروشه. ها انتم البنات بيروشه، انا اول مرة كنسمع بها، والله اول مرة كنسمع بها. كتجي واعرة في الرفيسه، في الكسكسو، في الطنجيه. قال لك هذه هي اللي كيخدموا بها السناكات، على بلي ان كيقولوا لكم راه البلدي. ها انتم البنات شوفوا 12 درهم. سارعوا سارعوا، 12 درهم. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. وبالنسبة للدجاج الابيض ها هو كاين، بالنسبة للدجاج ها هو 14 درهم الدجاج. بالنسبة اللي بغى البيض ديال السمان ها هو، اللي بغى البيض راه تا هو متوفر. ها انتم البنات البيض، شوفوا تبارك الله البنات، ها انتم البيض ها هو، البيض راه عنده جديد، راه يوميا عنده البيض. وشوفوا البنات هذيك دايرة فنه 12 درهم. بالنسبة للكوكلي غيكون اليوم عبد الصمد كوكلي، غيكون كوكلي. المهم البنات راه كنخلي لكم النمرة هنايا ديال نور الدين، تواصلوا معاه وغيصيفط لكم البنات localisation بالضبط. بالنسبة للناس البعاد، بالنسبة للقراب راه سيدي مومن القرون. غنوريكم البنات العنوان، دواجن المزرعة. البنات انتم راه دواجن المزرعة راه معروفة البنات. سيدي مومن، سيدي مومن هي السويقه القديمة البنات ديال سيدي مومن، ها هي ورا الجماعة. كدوروا البنات هنا كتلقاو واحد مول المضارب، ها هو كتلقاو البنات مول المضارب، غير كتزيدوا واحد شوية كتلقاو دواجن المزرعة. بالنسبة للبنات راه كاين الجديد. عرفتوا البنات كنت غندير لكم فيديو بوحدو على الجديد اللي عند نور الدين، راه داير لكم البنات العطريه. ها انتم البنات دواجن المزرعة، هي النمرة ديال التليفون، وانا كنخلي لكم البنات النمرة ديال التليفون. والجديد البنات عند نور الدين، الناس اللي بغاو العطريه البنات عنده العطريه البنات خطيرة. اللي جات تاخذ دجاج غدي معاه حتى العطريه. هانتوما البنات التوابل ديال الكفتة ديال اللحم، التحميره المدخنه. هانتوما البنات شوفوا البواطه تبارك الله ما شاء الله. غنقول لكم الاثمنه. هانتوما البنات توابل اللحم، المشاوي، طاكوس، الكفتة. بالنسبة للبنات اللي بغاو الزعيطره، داك القزبر، عرفتوا البنات عنده واحد ديال الحامض واعرة، ولكن راه طاروا بها ديال الحامض، راه ما بقاتش ديال الحامض. امتى غتجيب ديال الحامض؟ غدا ان شاء الله. غدا ان شاء الله غتكون ديال الحامض. بالنسبة la chapelure ها نتوما. بالنسبة اللي بغى الكيلو مرحبا والف مرحبا. بالنسبة اللي بغاو العبارات شوفوا هنا شحال العبار؟ فيها 250. ها هي.